مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. هذا الفيديو مميز بزاف. هذا الفيديو جيت نوري لكم كيفاش بديت انا، كيفاش بديت في مشروعي. هذا الفيديو مصور في بداية مشاريعي، كي بديت المشروع تاعي مع البداية. ما شغل كنت بديت mais ماشي ما كانش عندي بزاف. كنت بديت في القفاطن كيما راكم تشوفوا يمشوا، surtout في هذا الوقت اللي حبت دير القفاطن تمشي. كنت قفطان هذا الاناقه، قفطان الجوهره، هذا القفطان الاناقه، مع العلم شغل الاسم هذا تاعي. المهم كيما راكم تشوفوا كنت في chambre ولادي اللي دوكا راهي chambre ولادي، الحمد لله قدرت ندير لهم chambre. قلت لكم بديت في chambre ولادي. شوفوا جبت لكم روتين عفوي، ما نقدرش نقول لكم روتين، جبت لكم نصائح عفوية هكاك في الدار. كنت هنا في البداية تاعي، الحاجة المهمة اللي كنت نديرها دائما بعد الخياطة كما راكم تشوفوا كنت نتهلا في ماشيناتي. هذا الفيديو جبتو لكل وحده تقولي انا عندي ماشينات وما عرفتش كيفاش، انا عندي ماشينات وما راني قاعدة نخزر فيهم. شوفي، عندك ماشينات، عندك كنز في يدك، عندك ذهب في يدك، فقط ركزي على الاتقان تاعك. قد ما كان الاتقان مليح، قد ما كانت خدماتك مليحه، قد ما تكون الفرحة تاعك كبيرة. حبيبتي ابداي بالحاجة اللي تعرفيها، ابداي ب les draps اسيدي، ابداي ب les draps وطوري بالعقل بالعقل. بدراهم هذوك تاع les draps اللي تجيبيهم تقدري تشري قماش، تقدري تتعلمي، ادخلي كورسات في اليوتيوب، ادخلي تعلمي حبيبتي. واللي تعرف نقول لك والله شوفي، من هاد الزوج ماشينات انتقلت الى عالم واحد اخر. ان شاء الله الا كتب لي ربي باذن الله نحقق الهدف اللي بديت على جالو، الهدف اللي راني نسعى له مده طويلة. ان شاء الله ربي يحقق لي احلامي لا ويحقق لي ويحقق لكم احلامكم. المهم حبيبتي حبيت برك نقول لكم على زوج هاد الماشينات. كاين ماشينه، شوفوا الخياطه، كاين ماشينه هادي la droite industrielle، كاين surjet، كاين بزاف ماشينات واحد اخرين. ان شاء الله كي نروح l'atelier ونقعد بغرضي راح نصور لكم كل ماشينه ونقول لكم واش دير. المهم هادو هما الصح، هادو هما اللي حبت تبدا يكونوا عندها هادو. دائما نفضل انك كل وحده تشري l'industrielle، ما تشريش هادوك الماشينات هادوك تاع النيلو، راكي حتهدري دراهمك. يكذب عليك اللي يجي يقول لك مليحة منا منا منا، ماشي ملاح، راح تحصلي معاهم، راح تحسيهم شغل les jouets. اشري l'industrielle، هما اللي تعلمي بيهم وهما اللي تخيطي بيهم. حتى الوحدة متعلمة في l'industrielle jamais تقدر تخيط بيهم. انا بكوني انا تعلمت في l'industrielle، اختي شرات وحده هكا صغيرة كانت بدات تتعلم فيها، ما قدرتش نخيط فيها صدقوني، parce que نحسها شغل راني شاده jouet، صدقوني jouet كي les jouets هذه هي. المهم حبيبتي ابداي مشروعك على الصح، تتعلمي فيهم، و l'industrielle تشد لك 20 30 سنة تشد لك. حافظي برك عليها، حافظي، مسحيها، بدلي لها الزيت، نقيها، تهلاي فيها، تهلا فيك، تقعد لك كما يقول لك. حافظي برك عليها، هذا ما كان. كاين حاجة واحدة اخرى، اذا تخصلت لك ماشينتك l'industrielle jamais ترفديها تديها للسقام، جيبي السقام لدارك. وعلاه؟ كي ترفديها يقول لك خليها لي، من بعد كي يقول لك خليها لي راح ينحي لها les pièces originales تاعها. تسمى jamais تغلطي هاد الغلطة. كي تخسر لك الماشينه تاعك جيبي سقام، قولي له اروح لعندي للدار، قولي له ما نقدرش نجيبها، ما نقدرش نقلها، لا لا ما نقلهاش. يعرفك باللي انت راكي خايفة على les pièces، parce que جميع واحد تديرو الماشينه راح يدير لك des fausses pièces وتولي تخسر لك بزاف، يولي يطلق لك بزاف الخيط، تولي تخسر لك على بكري. هذه نصيحة والله ما تلقاوها جهة اخرى. jamais تخرجي ماشينتك من الدار ولا l'atelier تاعك، السقام هو اللي يجي لعندك l'atelier ولا يجي للدار. حتى كون يقول لك نديها لعندي قولي له لا لا خدمها هنا، ما تخدمهاش روحي شوفي واحد اخر، حتى كون تكوني مغصوبه، parce que les pièces كيكونوا originales malgré يتخسروا normal، تما تعاودي تسقميها. mais كي يبدل لك les pièces كامل، يقدر حتى يبدل لك الموتور الا قال لك نديها complet، هذا الشيء راح يضر عليك. شوفوا دوك انا هاد الماشينه اللي كانت عندي في البداية هذه quatre fils. واش معناتها quatre fils؟ فيها ربع خيوط، ما تخيطش خمس خيوط. دوك نوريكم واش تخيط. بزاف اللي يقولوا لي واش نخيط بال quatre fils، واش نخيط بال cinq fils. شوفي حبيبتي، ال quatre fils تخيط لك، شوفوا هما يخيطوا كامل الحوايج في زوج باش نتفاهموا، بصح ال cinq fils يستعملوها بزاف في الحجابات، في الروبات، في هاد الاشياء اللي لازم يحكموا مليح، parce que ال cinq fils راح تزيديها بوبينه تاع الخيط كبيرة راح تحكم لك مليح. اما. اما ال quatre fils تخيطي بها الجبات، تخيطي بها السراول هكا خفاف، parce que ال jean يتخيط بال cinq fils. المهم شكون اللي خير، ال cinq fils ولا ال quatre fils؟ شوفوا، بالنسبة لي انا شريت quatre fils، وكانوا يقولوا لي، شوف، كنت عندي معلومات، لكن كانوا يقولوا لي باللي ال quatre fils خير، دي ال quatre fils، دي ال quatre fils، دي ال quatre fils، حتى كاملين نسقسيهم يقولوا لي ال quatre fils لا تمشي. بصح خليني ننبهك الحاجه، ال quatre fils ما تاكلكش بزاف الخيط في البدايات، مليحة نعم، parce que علاه؟ هذيك الكبه تاع الخيط الكبيرة راح تنقصي. ثاني التعب تاع التركاب، ال cinq fils فيها تعب تاع التركاب واحد اخر، عندها خيط زياده. وش معناتها خيط زياده؟ راح تركبي لها خيط من تحت زيادة واحد اخر، تسمى فيها تعب واحد اخر. تاني كاين حاجه، ال quatre fils سهلة تعلمي لها الخيوط تمتم تركبيهم، parce que كل ما يطر لك الخيط، الا كنتي ما تعرفيش راح تطولي الخيط وحده، راح يشد لك في البداية capable نص ساعه، تقعدي يجي هنا، يجي هنا، ما يجيش هنا. فهمتيني حبيبتي؟ انا نفضل في البداية تاعك تشري quatre fils، parce que شوفي تقريبا كيف كيف يخدموا. دوك نوري لك، هذا ال quatre fils تخدم لك ال surjet وحده، ال cinq fils ما تخدم لكش ال surjet وحده. شوفي، ال quatre fils تقدري تخدمي بها surjet وحده، كيما راكي تشوفي هنايا، هاوليك surjet وحده. فهمتيني اختي العزيزه؟ انا هنا الموس تاعي ما كانش مرحي مليح، كان ما كانش مرحي، c'est pour ça هكا راهي، mais هذا هو ال surjet كيما راكي تشوفي. وهنايا كيما راكي تشوفي، سني اختي العزيزه، دوك يتقرب. ال cinq fils دير لك، ال quatre fils دير لك surjet ودير لك خيط كيما سناي. هذه هي ال cinq fils، دير لك surjet وتزيد دير لك خيط، فهمتي؟ وال cinq fils، شوفي، ال cinq fils دير لك ثلاث خيوط مربوطة مع بعضها وال surjet، فهمتيني؟ وال quatre fils دير لك خيط واحد و surjet. هاني فهمتكم normalement مليح، شتو la différence. دوكا انتي واش حبيتي؟ هي ال quatre fils، ال cinq fils من حيث القوة والصلابه تاع الخيط، cinq fils زعما يشد مليح، parce que فيه ثلاثة خيوط مربوطين مع بعضهم ويزيد لك surjet. ال quatre fils surjet وخيط واحد مجوز. ال surjet، ال quatre fils تخيط لك ال surjet، ال cinq fils ما تخيط لك ال surjet. انا تفهمنا. هنا كيما راكم تشوفوا، انا كنت نحط اشيائي هكا، ما كانوش منظمين، نحط لاستيكات تاعي هكا، نحط les galons تاعي كاع داخل القجر هذا، parce que كان déjà هذاك وين بدا المشروع تاعي، ما كانش عندي بزاف الخدمه، les commandes، كنت في البداية تاعي، راكم تعرفوا. المهم حبيباتي الغاليات، من الفيديو هذا نقول لك ما تخلي حتى عائق يفشلك ولا يعييك ولا يقول لك مازال كي ولا زيدي الصبر. نقول لك au contraire، ابداي وكملي ونجحي في حياتك، نجحي في مشروعك. انتظري مني بزاف فيديوهات تحفيزيه، فيديوهات تحفيزيه باش تبداي مشروعك كما يحب الخاطر. نلحقنا نهاية la vidéo، نقول لكم الى اللقاء.